السلام عليكم، واش راكم؟ لاباس؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم عندنا مملحات، وصفه جديدة اذا كتب ربي. La pâte feuilletée اللي خدمتها معكم راني نخليها لكم في صندوق الوصف. ان شاء الله نفتح la pâte ونعاود نولي معكم. انا هنا نعطيكم واحد المعلومة على la pâte feuilletée. كاين بزاف الناس قال لك ما نجحتليش، دخلت لي ال four خرجت لي يابسه. شوفوا خوتي، نفهمكم واحد الحاجه: la pâte feuilletée كي تفتحوها، كي تكرازيوها، حتخرج لكم يابسه، ما تطلع لكمش، ما تنجحش. فهمتوني؟ يعني الحلة ديالها كي تحلو، ماشي نتوما تشوفوها par exemple راهي تبليه وتكملوا. La pâte feuilletée تحب الفارينه، au même temps ما تحبش الفارينه. وقتاش تحب الفارينه وقتاش ما تحبش الفارينه؟ تحب الفارينه كي تكونوا تفتحوا فيها، وما تحبش الفارينه كي تدخلوها طيب. D'accord؟ كي تدخلوا معاها الفارينه راح تيبسلكم. كي تفتحوها بلا فارينه ما حاش تنجح لكم. واش راح يصرى؟ راكم رايحين تكرازيو la pâte ديالكم، la pâte تاعكم راح تجيكم مكرازيه. فهمتوني؟ مكرازيه تسمى خلاص تخسر، ما عندها حتى فايده، يا تعبزوها. هذا واش حب يقول. تما la pâte feuilletée الحلة ديالها جد مهمه، ماشي ارواح هكذايا وقول فتاح ولا شغل. تما لازم تعرفوا باش تفتحوا هكذا، ماشي تخلوها شغل تلصق وانتم كو تفتحوا ومن بعد شغل حتى وين تتخسر تروح لها الزبدة هذه. انتم كي راهي تتكرازا وتعبزوا بالحلال هاي تخسر خلاص، الزبدة هذيك هي تخرج. المفيد يعني حليتها هكذا 1 مليمتر ولا 2 مليمتر. دوك نجي نطراسيها ونعاود نولي معاكم. درك انا شوفوا فتحتها هكذا، فتحتها هكذا 50 سنتيم، هكذا 50 سنتيم للطول والعرض فتحتها ثانيت 49 سنتيم. المفيد انا كيفاش قطعتها؟ ريحه الحريره دايرة حاله، اقسم بالله ما شاء الله. دوكا واش ندير؟ نقطع 10 سنتيم، نحسب 10 سنتيم ونقطع، شغل كلي انا نخدم كرواسون. 10 سنتيم ونطراسي، 10 سنتيم ونطراسي ونقطعهم. المهم نقطعهم كامل 10 سنتيم. دوك نجي نوريكم واش راح ندير بيها هكذا. دوكا تبعوني واش راح ندير. شوفوا، جيبوا un ramequin كيما هذا ولا emporte-pièce تاع الحديد، هذوك تاع ال inox هذوك هكذا، يكون صغير على هذا ولا يكون كيما هذا. المهم جيبوا ramequin كيما هذايا، حطوه، شوفوا، حطوه سوا سوا مع هادية، ولا تحبوا تحبطوه هكذا شوية حبطوه، تخلوا له يعني شوية ليتساع ودوروه هكذايا. شوف، دوروه هكذايا، voilà هكذا راكو تشوفوا. من بعد لصقوه لهنايا، ومن بعد هذا القاع التحتاني شوفوا ديروا له هكذا هكذا وهكذا، ها ولصقوه لصقوه. المهم هذه لازم تحتها تلصق، تلصق كاع كيف كيف. معليش تتعبص شويه، c'est pas grave، راني قلت لكم. المهم لصقوا لي هذا ال côté التحتاني تلصق هكذا، ها d'accord؟ مفهومه راهي؟ وهذا التحتاني راكو تشوفوا هذا ديروا له هكذا، سقموه هكذايا. المهم هكذا ها يكون سوا سوا. وهنا لصقوه لصقوه هكذا هكذا، وهذه لصقوها هكذا. مهم هذه جد مهمة، لازم تتأكدوا بلي راهي راح تلصق لكم. D'accord؟ هايديك هذه تانيت، ها لصق هذه هكذا هكذا، راكو تشوفوا، ها ونسقمها. نخدمهم كامل هكذا ونعاود نولي لكم. هاي لك خدمتهم هاي، d'accord؟ ها نخدمهم كامل هكذا ونعاود نولي لكم. بعد حطوهم في سنيوه. D'accord؟ انا نخدمهم ونعاود نولي معاكم. هي ما عنديش l'emporte-pièce، كون جا عندي او يجو شابين يا يجو شابين بتاع السيس، يجو بزاف شابين بزاف. الله غالب ما كاش يا ما عنديش. هايديك ها لصقوا هدايا هكذايا، تاكدوا بلي يلصق لكم مليح هكذا. انا شغل كسرت راسي برك، شغل سلكت بهدايا، sinon انا موافق نخدمهم l'emporte-pièce هذاك l'emporte-pièce هكذا. ها راكم تشوفوا هذا لصقوه لصقوه هكذا هكذا، راكم تشوفوا، ها هو واضح. وهذه ديروها هكذا. شغل هذه هي الفكرة اللي صبت نديرها في الدار وعجزت نروح نشريهم. والله غير عجزت يا خو، ما نكذبش عليكم، مع العيا واحد كيما يقول بات خدام. المهم هاي لك سلكت هكذا وخلاص، فكرت راسي و c'est bon. المهم ما ديروش هكذا بركا، هادو les ramequins يدخلوا parce que يدخلوا الاخر، يدخلوا لل four. ما ديروش حاجة ما تدخلش لل four، ردوا بالكم، وتكون لازم عالية شوية باش يجيكم شغل beau. دوكا ال four تاعي راني شعلته انا على 190 درجه. واش ندير دوكا؟ نجي ندير لهم la dorure. واش درت؟ درت صفار بيض ودرت شوية كريمة سائله، هاي ليك، وندوري بهم. يعني تحبوا تدوريوهم هكذا sur place ولا تحبوا ترفدوهم هكذايا وتدوريوهم عادي. راكم تشوفوا ها خدمة هكذا simple، سهلة مهله، ما تعيب رواحتكم ما والو، ها خفيف ظريف هكذايا تكملوها. تحبوا ديروا لهم دوكا الجلجلان ولا تحبوا ديروا لهم كاش عفسه ولا هذاك الشيء يولي لكم. انا ما نكذبش عليكم، راني ندير لهم شوية جلجلان، تحبوا ديروا لهم سانوتش جلجلان كيما تحبوا هكذا. Bon هم ليك راني كملتهم، دوكا راني حندخلهم لل four directement، ما نخليهمش يروبوزيو parce que le temps خدمتهم ودرت لهم la dorure و et cetera et cetera، راني خليتهم روبوزيو 190 درجه ولا 180 درجه ولا 200 درجه. بالنسبة للناس اللي عندهم four ventilé كيما تاعي غاز، تشعلوا من تحت وتشعلوا ventilateur برك مده 20 حتى ل 25 دقيقه. بالنسبة للناس اللي عندهم les cuisinières دخلوهم في ال four، اللي تعرف cuisinière تاعها قاسحه، يعني النار تاعها قويه، تحطهم في الوسط وتشعل عليهم نار فوق المتوسطة هكذا حتى تشوفهم تحمروا كامل، d'accord؟ ولا يعني تحبوا تقلبوهم على العكس تقلبوهم ماشي مشكل، لا طيبوهم كي تشوفوهم حماروا لكم واش ديروا؟ تشعلوا عليهم من الفوق. بالنسبة يعني للناس اللي عندها four كهربائي، 190 من الفوق، 190 لتحت، شعلوا ال ventilateur مده 20 دقيقه. نجو نبريباريو صوص خفيفة لهذوك la pâte feuilletée. واش عندي؟ عندي دجاج نحطو يتقلى مليح. دوكا نجي نرمي البصل تاعي ونرمي طوماطيش، هاي ليك، خليهم يتقلاو مع الدجاج ديالي. هاوليك عندي حبه بصل متوسطه الحجم وعندي حبه طوماطيش كيف كيف متوسطه الحجم هكذا، هاي ليك، ونقلي كلش كيف كيف. دوكا واش ندير؟ دوكا نجي ندير les épices، التوابل ديالي. واش عندي؟ عندي كاري دجاج، هاي ليك، عندي نص ملعقة كاري دجاج، عندي تاني ثوم بودره، هاي ليك نص ملعقه، عندي تاني زنجبيل ملعقة كبيرة، هاي ليك تاع قهوه، راني ندير كامل تاع قهوه، وعندي بصل مرحي، هاو ليك بصل مرحي تاني نص ملعقه، ونخلط وندير فلفل ابيض. فلفل ابيض، تحبوا ديروا الكركم ديروا هكذا. هكذايا نجي نرمي champignons ديالي، نزيد نرمي معاهم ال maïs، عندي شوية maïs نرميه معاهم. عندي 250 غرام تاع الجبن، جبن اللي طلي عادي، نرميها معاهم ونخليها تذوب. من بعد غير تذوب لي هكذا، تبدا تذوب، نرمي معاها الزيتون هكذا، نخلط كلش مع بعض هكذا. عندي jaune d'œuf نرميه معاهم تانيت، عندي jaune d'œuf واحد دا نرميه، ونزيد نرمي لها 350 مليلتر تاع كريمة سائله هكذا. دوك هكذا غير يذوب لي هذاك الفرماج، ندخل كامل هادو المقادير في بعضاهم، تما تخلطوا لي كلش، تخلط لي كلش مليح. ندير الاخر، ندير كريمة سائله. دوكا هاي ليك كريمة سائله ديالي، نجي نرمي حوالي 350 مليلتر هكذايا، هاي لك، ونخلط. دوك نخلطها مليح ونخليها تتقلي شوية ونطفي عليها. La sauce تاعي هكذا راهي واجده. اذا remarquيتو ما درتش الملح. علاش ما درتش الملح؟ Champignon يجي مالح، الزيتون يجي مالح، الفرماج يجي مالح، تما ما حبيتش ندير الملح، يعني هكذا طيح لي ميزان سوا سوا، d'accord؟ هذه هي. دوك نخليها تتقال شوية باش نعمر بها les salés ديالي. خليها تتقال مليح، خليها غير تبرد، تزيد تتقال هي فوق ما تبرد كتر وكتر، ومن بعد نعمر بها les salés ديالي. هاكا تشوفوا كيفاش بدات تتقال، شوفوا كيفاش بدات تتقال، شوف شوف، شفتوها؟ شوف شوف sauce fromage، يا الله يبارك، بسم الله وما شاء الله. هاي ليك النتيجة النهائية ديالي تاع les salés تاع اليوم، حاجة في جديد. شوفوا كيفاش جاو، بسم الله وما شاء الله. راكو تشوفوا، الله يبارك، des pots salés avec pâte feuilletée، ما شاء الله. يعني انا عمرت بهذيك la sauce هذيك، خليتها حتى تقالت ومن بعد عمرت بهم ودرت شوية gruyère من الفوق. يعني درت trois fromages، mozzarella، gruyère و gouda fumée ولا شيدار كيما تحبوا نتوما. فضلت ندير يعني هادو les petites tomates هادو، حاجة خفيفة برك كيما تشوفوا، حاجة تاع تزينوا بها. ويعني راكو تشوفوا النتيجه، بسم الله وما شاء الله. شوفوا كيفاش جاو، c'est des pots pâte feuilletée salés، يعني تقدموهم في رمضان هادو في الطابله. واش نحكي لكم، déjà كيما راهم هكذايا راهم يشهوا بزاف بزاف، راهم يشهوا، الله يبارك ما شاء الله. نتمنى تعجبكم النتيجة ويعطيكم الصحة. حاجة خفيفة ظريفة، ماشي حاجة صعيبة كامل، يعني حاجة تكنيك برك. وحتى هادوك les emporte-pièces هادوك، les porte-pièces هادوك، استغفر الله، ماهمش غاليين، تشروهم 2000 3000 الحبة ولا، فهمتوني؟ انا عندي اليوم قدمتها مع entrée كيما كنت تشوفوا، حريرة، بسم الله وما شاء الله، حريرة تاع ناس الغرب. هاي ليك، ربي يبارك، شوفوا لي ديك الحريرة، الله الله عليها ما شاء الله. زيدوا لها باينة قصبر هكذايا وبسم الله. وهذا العصير تاع البرتقال راني نخليه لكم في صندوق الوصف ان شاء الله، والحريره راني نخليها لكم في صندوق الوصف. mais بصح عجبوني بزاف ما شاء الله، الله يبارك، حاجة في جديد هذه ما دارتش، هذه jamais شفتها دارت انا. على كل حال وربي يجازيكم ويعطيكم الصحه، ونتمنى تعجبكم وصفه اليوم. ربي يبارك فيكم، وما تنسونيش بالدعوات للوالدين. واذا كنتوا تشوفوا فيها في رمضان، صحة فطوركم وصحة رمضانكم، وربي يجازيكم ويعطيكم الصحة في وصفه اخرى باذن الله. سلام. هاي لك الحريره ديالي، شوفوا كيفاش جات. بصح نقول لكم واحد البنه، بسم الله وما شاء الله، كسيره. بنه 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 ولا اروع. نقسم لكم واحدة من هذه باش تشوفوا à peu près كيفاش وين يدور الداخل، تكون عندكم فكرة بركه. بسم الله. Bon، نحيو لها هذه الطوماطيش. ارواحي طوماطيش تي، وينك يا هربا؟ كبرتي ووليتي تهربي لي دوكا. بسم الله ما شاء الله. هاكو تسمعوا لي في تقرميش يا اخي. شوف شوف، oh là là، يا يما يا يما يا يما، واعرة واعرة. سمحوا لي، شهيدكم في الجنة. هي وكان جيتو جيراني ولا راني نتهلا فيكم، الله غالب ما جيتوش جيراني. بسم الله. بسم الله. بنينة بزاف، الله يبارك. صحتكم وشهيدكم في الجنة. ما تنساوناش، بارطاجيونا الفيديو وديرونا j'aime. السلام عليكم.